منيح انه عندي ملجأ بالدار، لو فيش عندي ملجأ ابصر شو عملت. حلنا. تفضل حلنا حلنا. يلا تفضل. معلش وين كل الليل قاعدة أعصابي وحالات الطوارئ وصفارات الإنذار والأخبار اللي بتكرزح الواحد بتكرزح. هذا مش مهم، بخصنيش، بدي ملجأ. هي هيك يا شايف، كل ما تصير حرب يعني بتجده بالي، بتسم بدني، ملجأ وملجأ. تقول أنا عندي إيش؟ إيش عندي؟ قبة حديدية بالأوضة بطولها من الخزانة، وكل ما تولي حرب أنا بتخبى فيها. تعال تخبي معي بالقبة الحديدية اللي حقوق يكون عندي ملجأ، من أبسط الحقوق. وليش أنا يا عمي لما أنا عمرت هاي الدار بال 93 ما كانش لا حروبات ولا بلستي ولا نيني منيلة، ما كانش شيء يعني. هذا مش شغلي، هذا بيننيش أنا. هذا مش شغلي. من الاخر بدك من الاخر؟ ان شاء الله هذا الصاروخ اللي بيجيبوه من غاد لهون بعرف شو، ان شاء الله يطب فيه وارتاح منك وتخلصيني من قصة الملجأ. كل ما يخلعوا صاروخ صاروخ بتجده بالي، تقعد لي بتتربع وبدنا نعمل ملجأ.